نربيوها نعاودوا لها التربيه بحال اللي قال لنا السي عزيز اخنوش، وهو كيربينا الاخوان وكيربيكم معانا وانتم ساكتين. انتم اللي جبتيو حيت كيتلاقاو الناس في الزنقه تيقول يا السي عبد الاله مشيتي وخليتينا مع هادو جالسين كيتكرسوا علينا. تنقول لهم راه انتم اللي صوتوا عليهم، تقول لك لا والله ما صوتنا، ما عمرنا صوتنا على شي واحد. سمحوا لي، انتم اللي صوتوا عليهم وراهم عوالين يعاودوا يجيو ويعاودوا عليكم بالخرايف البيته ويوعدوكم بالوعود الخاويه باش تعاودوا تصوتوا عليهم. ولا بغيتوا اخويا تصوتوا عليهم صوتوا عليهم، انا مالي، انا ما عندي حتى مشكل، لا انا لا الناس ديالنا لا داكشي اللي كتب الله راه حنا تنعيشوا به وانتهى الكلام والسلام، انما ندافع عنكم. قالوا لي هاد الايام مشى لاكوراي ودار لهم حفله وذبح لهم 60 حولي. واش دابا هذا العام ديال تذبح 60 حولي بعدا؟ هو سيدنا عفانا باش المغاربه ما يتمحنوش حتى من العيد، وانت طالع تذبح 60 حولي قبل العيد. اولا، ثانيا المغاربه ما بغاوش 60 حولي ياكلوها في نهار واحد ويطبلوا لك ويمشيو في حالهم. واش باغي زعما تقلد عبد الاله بن كيران ملي كان كيطلع لاكوراي؟ عبد الاله كان كيطلع لاكوراي ماشي هو اللي كيذبح 60 حولي، هما اللي كيذبحوه. وتيفرحوا بعبد الاله بن كيران وتيجيبوا له واحد الطريف تا هو ياكلو. هذه الحقيقه، نكذبوا على الله، هما اللي كيذبحوها. كان كيجيو بالقلب ديالهم، ما كيتعطى لهم لا فلوس لا باش يجيو، ما كتدخل لا سلطه لا والو، ما كنستعملش الرئاسه الحكومه ولا المكانه اللي عندي باش نبدا كنجيب الناس. ولهذا انا كنقول لكم واخا العدد ديالكم قليل، الله يرحم عليها احرضان قال لك كمشه ديال النحل احسن من الشواري ديال الدبان. نتوما جيتيو لريوسكم وجيتيو بالقلب ديالكم وجيتيو بالحب ديالكم وجيتيو باللب ديالكم وكتثيقوا في الاخوان ديالكم وكتثيقوا باللي بغاو لكم الخير وكتثيقوا باللي كيبذلوا مجهود وما غاديين كيحجموا في هذه النقابه، واخا انها ممثله واخا انها عندها داك الشيء اللي كيخص يكون عندها كيلغيوها من الحوار. واش عرفتيو الجواب على هذا الشيء شنو هو؟ المغاربه هو تدخلوا بطريقه مكتبه لهذه النقابه وتوقفوا في وجههم وتحمروا فيهم عينيكم. يسحب لكم بالقبلات والكلام الجميل والمنمق والمجاملات الخاويه. احنا راه ماشي ما عرضناش على اخنوش وعلى الشقر فقط، حتى مخارق ما عرضناش عليه باش يجي عندنا للمؤتمر. ما يمكنش اللي كيطالب بالثمن ديالو من اللي باعنا وشرا فينا نعيطوا عليه. هاد المجاملات الخاويه ما بقاش الوقت ديالها. اللي بغى المصلحه الحقيقيه ديال الوطن ماشي ديال العمال، ديال الوطن والمواطنين والعمال والعاملات والمقاولات، المصلحه الحقيقيه. حيت ارباب المقاولات انا كنقول لهم واحد القضيه، تهلاو في المستخدمين ديالكم عباد الله. ملي يكون اتساع، ملي ما يكونش عندكم راه هما يصبروا معاكم. ملي ما يكونش عندكم وريهم الحقيقه راه هما يصبروا معاكم. ولكن ملي تكون القضيه عندكم مزيانه تهلاو. علاش كيتحقر هذاك الانسان اللي كيدير الخدمه يعني كتبان في المجتمع طايحه؟ مثلا مول الزبل اللي كيجمع الزبل، علاش كيتحقر؟ علاش كياخذ اجره قليله بزاف؟ علاش؟ واش نعطيوه المهمه ديال يجمع الزبل وفي نفس الوقت نعطيوه الاجره قليله؟ هذا زعما كيجيكم نتوما زعما هذا منطق؟ تقول لي السي عبد الاله انت كنتي رئيس حكومه وما قديتيش الحال ديال بحال هاد الناس. انا قديت جهد المستطاع، وكاين حوايج اللي درتهم وكاين الحوايج اللي فاتوني. باش نكون معكم صريح، نسحب لكم انا راني جاي باش نبدا نعاود لكم الخرايف. الانسان اللي كيخدم الخدمه اللي كتبان صعيبه ولا طايحه هو اللي تيخصو تكرمو وتعطيه الحق ديالو، وعلى الاقل خاصك تضرب له الحساب. قول مع راسك هذا المخلوق اللي قدامي باش يكري شحال خصو، باش ياكل ويشرب شحال خصو، باش يقري وليداتو شحال خصو بالقياس.
ما قلنا لكش تصيفطهم لهارفارد يقراو، ولكن غير الدري الى حسبتي له غير شحال ديال البيمو خصو غير ديال الدرهم، شحال خصك تعطيه في الشهر احرى ولا في الجامعه. وطبعا انتم دابا يعني المغاربه راه ولادهم تبارك الله وصلوا للجامعه، وصلوا تيخصو باش يعني يقابل. ها هو في الدار غادي يقضي باللي كتب الله، غياكل عنده اللوبيا والى اخره، وياكل اللحم مره في السيمانه ماشي مشكل، ولكن المصاريف الاخرى كيف غيدير لها؟ ضرب الحساب ديالو بحال اللي كتضرب الحساب ديالك. ما قلتلكش قاد معاه، ما قلتلكش دير قدك قدو. انا كنقول لرجال الاعمال ما تخليوش الحقد يتسرب القلوب ديال المستخدمين ديالكم، راه هذوك خوتكم وتيبغيو لكم غير الخير، ولا تهليتي فيهم راه ما يقصروش معاك في العمل، والا راك تديرهم بيد لقمه سائغه في يد النقابات المرتزقه، ويقولها لكم رئيس حكومه سابق. طبعا احنا ما كناش كنعطيوهم الفلوس ما كذا الى اخره. ما كنهضرش معكم على الفلوس الرسميين، الفلوس الرسميين كنا كنعطيهم لهم، كنهضر معكم على الفلوس اللي كيمشيو للجيب. ولا كذبتيوني شي واحد الا مشى للدار ديال شي واحد فيهم يقول لنا كي دايره. واحد النهار قال لي واحد الاخ عزيز مشى عند الله، قال لي سيب لي الدار ديال الحارس ديال واحد فيهم احسن من الدار ديالك. يا حصيل نعاود نخليو هذيك الدار ديالي في افتقارات الساعه. ياك ما ضرتكم الشمس. اخواني احنا في النهايه قبل ما نكونوا نقابه او حزب سياسي، حنا كننتميو اول قبل كل شيء لواحد الامه. احنا امه يجمعها الاسلام اولا وقبل كل شيء، وتجمعها اللغه العربيه. احنا ملي تنقولوا العروبه ماشي معناه اننا كلنا عرب، كاين فينا اللي عرب، كاين فينا اللي شلح، فهمتيني ولا؟ ولكن تجمعنا اللغه العربيه، ثم الان اللغه الامازيغيه التي تاخذ مسارها شيئا فشيئا كوسيله للتواصل، ليس كوسيله للتفرقه. لان ما يمكنش هذا الكلام نقولوا هادو شلوح هادو عروبيه، غنديروا حزب ديال شلوح حزب ديال العروبيه. حنا كنديروا احزاب واحده، فهمتيني ولا لا؟ فيها المغاربه جميعا. ولا كان عند الاخوان ديالنا الامازيغ شي مشكل كلنا نتعاونوا معاهم، كلنا نتعاونوا عليه باش داك المشكل ما يبقاش. الا كانت كتضيع بعض الحقوق ديالهم ولا كيوقع التمييز، وهذا الشيء ما كاينش في المغرب. ولهذا الناس اللي كيحلموا يردوا المغرب بحال كردستان كنقول لهم ما تغلطوش، لن تصلوا الى شيء. جلاله الملك ابوه شريف علوي وامه امازيغيه، وهكذا المغاربه. انا عبد الاله بن كيران، واحد الباحث عندنا في الجنوب كتب الدكتوراه على الجد ديالي رحمه الله الشيخ طيب بن كيران، الذي كان من علماء المولى سليمان، كان معاه ما تقبل منه ب10 سنين. وكيقول ان هذه العائله ديال بن كيران الاصل ديالها من سوس، هكذا كيقول. قال غير واش سوس المغرب ولا سوس مصر ولا سوس ايران ما عرفناش، الله اعلم. المهم سوس والسلام. وحنا الا كنا من سوس هذا يشرفنا، ولا ما كناش من سوس هذا لا ينقص منا شيء. المهم حنا دابا مغاربه كيجري فينا الدم ديال الاسلام وديال تا مغربيه الحقيقيه، ماشي تا مغربيه ديال تازا قبل غزه. لا، تازا مهمه وغزه مهمه، ولكن دابا جاب تازا لغزه. المرقوعين واش ما عندكم عينين؟ ما كتسمعوا والو، ما فاهمين والو، ضختيو لهذه الدرجه. المغرب كان فيه اجماع على الاخوان على القضيه الفلسطينيه، ما كانش شي واحد كيتجرأ يقول شي كلمه ضد القضيه الفلسطينيه. دابا عندنا شي غنسميهم شي ميكروبات لقيت لهم السميه، ميكروبات في السياسه، ميكروبات في الاعلام، ميكروبات
في بعض الهيئات الرسميه او شبه الرسميه ميكروبات خارجين تيقول لك لا حنا سيدي مغاربه ماشي شغلنا في فلسطين. الحمار ديال اخر الزمان. واش ما قريتيش التاريخ؟ ما عرفتيش شنو وقع في الاندلس لما بدات هاد الاماره كتقول انا ماشي شغلي في الاماره الاخرى حتى تشطبوا كاملين؟ الحمار. والحمار راه ما عجبوش الحال دابا اللي كنقارنك به. حنا ما عندنا حتى حاجه ضد اليهود عباد الله. اليهود هما اللي عندهم ضدنا، ماشي انا اللي قلت هذا الكلام، الله اللي قالوا. ما قالش لا تجدن اشد الناس عداوه لليهود الذين امنوا، قال لا تجدن اشد الناس عداوه للذين امنوا اليهود والذين اشركوا. ولكن حنا الحمد لله كمغاربه ما عمرنا ما سالنا اليوم. كان كيوقع شي شويه د الاحتكاكات، والا كيفاش هاد اليهود هادو جاو من الاندلس للمغرب بالخصوص وكانوا كيمثلوا 10% من الساكنه ديال المغرب، حتى الوقت اللي خرجوهم الصهاينه بزز منهم ماشي بخاطرهم ودوهم، وفي اطار المؤامرات والتخويف والاهانه والاموال، والتاريخ شاهد على ذلك. داوهم لفلسطين وقالوا لهم هذه هي البلاد ديالكم، مع انهم مساكن كانوا باغيين يبقاو في المغرب. وهذوك اللي بقاو في المغرب شوفوا الحاله ديالهم، راهما بخير وعلى خير، معظمهم يمكن احسن من المتوسط ديال المغاربه. وهذه 14 القرن وهما معانا، اش درنا لهم؟ وكذلك الاقباط في مصر، وكذلك يعني النصارى في الشام والعراق والى اخره. المسلمين ما كيعاديوش اليهود حيت يهود، الا شي واحد فيهم ظلم، ولكن هما ماشي تيعاديونا، ماشي تيحاربونا، ماشي تيقتلونا، كيطحنونا. اكثر من 60,000 قتيل، هذه غير الارقام الرسميه، انا قناعاتي اكثر من هذا الشيء، اكثر من 100,000، اكثر من 18,000 طفل او امراه، واكثر من كذا 20,000 طفل. واش هذه حضاره؟ واش هاد الدولة الصهيونية، اسمحوا لي الاخوان المغاربة نقول لكم، واش هاد الدولة الصهيونية فيها شي جرام ديال الانسانية؟ واش هاد الناس اللي كيساندوها الدول الغربية مع الاسف الشديد، وعلى رأسهم هذا ترامب ديال اخر الزمان اللي جاب غيرو بهذا الشيء كامل، علام الله فين باغي يدينا. واش ما تيحشموش؟ واش تيقدوا يشوفوا وجههم في المرايه؟ تصور دابا انت لا قدر الله الا غير ضربتي دري كيبقى فيك الحال وكتهود ولا بكات تبكي معاه، فكيف بقتل حوالي 20,000 طفل او اكثر؟ صحوا لي الرقم الاخوان ديالنا، حيث النساء وحتى الرجال اكثر من 30,000 طفل، اكثر من 30,000 طفل. تصور لو كان كنت انت قاتل طفل واحد عمدا، لو كان كنت قاتله خطأ غتبكي، فكيف بمن يقتل؟ وتجي انت السي ماكرون باقي كتسنى ما نعرف شنو باش تعترف بالدولة الفلسطينية. تعترف بها صاحبي، اعترف بها، دير شوية الرجلة قبل ما تمشي، راك مدلول. كتعرفوا ماكرون الا ما دارش هذا الشيء ما عرفتش غيكون ماكرون ولا ماكرون ولا ما عرفتش غادي يكون. فلهذا كيفاش هادو خوتنا دمنا ولحمنا الحقيقي. انا الوالده ديالي سميتها الشامي. وشنا هي الشامي؟ معناها جايه من الشام قبل 7 قرون، الاباء ديال الاجداد ديالها. والشام شنا هي سوريا ولبنان والاردن وفلسطين، هذا هو الشام. والعائلات ديالنا باقيين تمايا، باقي عندنا الحاره ديالنا، بمعنى تمايا واحد الحي ديالنا المغاربه، حاره المغاربه، واحد الباب كيدير المسجد الاقصى سميتو باب المغاربه، عطاه لهم صلاح الدين رحمه الله. وكان المغاربه ما كيمشيوش للحج فقط، كيمشيوش لمكه والمدينه، كيمشيو لمكه والمدينه كيعتبروا الحج ديالهم نقص الا ما دازوش للمسجد الاقصى وما زاروش القدس، وكيسمى التقديس عندهم.
وبقات عائلات تمايا مغربيه ومازال لحد الان، وعلموهم الكسكسو سموه الملفوف. والحسن الثاني الله يرحمه عطاهم الجنسيه، اسره العالمي وغيرها. انا وراوني هذا الشيء. تا كيجيك شي ميكروب ديال اخر الزمان، لانه